وما زالت الأيام والليالي تثبت لنا أن الشيعة يأخذون شعائرهم الحسينية من النصارى، واليوم سنثبت لكم ذلك. سنرى الآن أحد النصارى وهو ذاهب إلى الصليب ويأخذ شفرات بيده ويضرب ويطبر على ظهره كما يفعل الشيعة بالزناجيل، ويضرب على ظهره وهو ذاهب إلى الصليب لأنه يظن أنه بهذا يتذكر آلام المسيح عليه السلام، زعما منهم أن المسيح صلب. شاهدوا ماذا يفعل النصارى. نفس الأمر بتغطية الوجه كما يغطي النصراني وجهه، وبالضرب على الظهر العاري وإسالة الدماء يفعلها الشيعة عند ضريح الحسين، ظنين أنهم بهذه الأفعال يتذكرون آلام الحسين رضي الله عنه. أنا صاحت ياك في يوم الوصية ذكرته، شد عليهم يا ابو فاضل، صاحت اخته وحشمته قالها عد عينك. علمتم أن هذه الشعائر مأخوذة من النصارى، شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟